رياض محرز. أنا مشتاق رياض محرز. الأهلي بدون رياض محرز ما هو أهلي. الأهلي بدون رياض محرز ما هو أهلي. شاهد ردة فعل جماهير الأهلي السعودي، لحظة الصدمة والحزن التي لم تتوقعها أبدا بعد رحيل الساحر الجزائري رياض محرز عن النادي. رياض محرز. أنا مشتاق رياض محرز. الأهلي بدون رياض محرز ما هو أهلي. في افتقدنا والله لمسات محرز، والله افتقدناه، والله استلامات محرز والله انها فقيده والله. ترينكاو هذه صفقه لاعب سيء للامانه، لكن تحكم عليه اول مباراه، كيف تحكم عليه؟ اللاعب معروف من قبل يعني لاعب سيء، عندك خيارات افضل. محرز برجل واحده احسن منه يعني مع احترامي. والله على قولك هو الاهلي ما بيتعدى الحال ان يمشون الفاشلين، والفاشلين مو بس اللي في النادي، حتى الفاشلين اللي في السوشيال ميديا. هذه بدها تحطها حلقه، لان هم اللي يساعدوا اللي في النادي لما يشوف تأييد على موضوع. طيب ليه ما نقول في ناس كانت تطالب بتغيير كيسيه قبل موسمين وماتياس ومحرز؟ ليه ما نقول انه الاداره الحاليه مثلا قالت فرصه، هم اساسا ما يبغوهم، خلينا نسطحهم، ساعدونا في الموضوع ده. ليه ما نلومهم؟ اصحوا، في ناس اقسم بالله ما تدري ايش الطبخه في الاهلي، والمشكله انهم هوامير وعندهم اتباع على ايش ماني عارف، على فشل. ويا ليتها اول مره او ثاني مره، حتى من يتذكر الايام السوداء ذيك كانوا هم من اسباب الفشل واسباب السقوط. والان شكرا بعض الهاشتاجات انا معاها وادعمها وانا اشارك فيها بعد، ولا احد يملي علي ايش اسوي، لكن بعضها اقسم بالله عبث وفوضى، لانه اساسا هذا هو يبغى الفوضى دي هي اللي تجيب له محتوى وتجيب له رتويتات وتجيب له متابعين. فانتوا اصحوا انتوا الجمهور. القوه ترى مو في الهامور، القوه مو في عضو رئيس رابط، ترى القوه ما هي في هذا، القوه في المجموعه، فيكم انتوا، في العدد، في الجمهور، في الحضور، هو اللي يزيد قوه الشخص الفرد. مجموعه تزيد قوه الفرد، الهامور يزيدوه متابعين القوه. فهمتوا الفكره؟ هنا هي هذه النقطه. فانت اهلاوي احكمها في راسك. يعني اللي طالب برحيل ماتياس من ثاني موسم او من اول موسم، بالله انا بقتنع فيه الان، بسمع كلامه الان واتبعه. اللي طالب برحيل كيسيه ومحرز اللي جابوا نخبتين بعد موسمين، ياهو وقت الفوضى تلقاهم، وقت الاستقرار ينبشوا. الله يعدل الحال صدق. انا ما بذكر اسماء